السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آه، الحصة الرابعة من المبادئ الأولية للباوربوينت. غنبداو الحصة الرابعة، غادي نخصوها لانيماسيون. وقبل ما ندوزو لانيماسيون ندوزو لي ترانزيسيون اللي كيكونوا ما بين كل ما بين الشريحة والشريحة الأخرى، باش ندوزو من واحد الشريحة الثانية. مثلا الطريقة باش غادي نبينو فاش غنمشيو للديابوراما. إذا كنمشيو للترانزيسيون. الترانزيسيون فيها هنا أشكال ديال لي ترانزيسيون باش دوز من شريحة لشريحة أخرى، وهنا عدة أشكال. مثلا نمشيو لكوفغيغ باش نعرفو هاد الشريحة الأولى حنا عطيناها واحد لا ترانزيسيون ديال كوفغيغ. الشريحة الثانية وكل وحدة عطيناها اون ترانزيسيون كدير واحد النجمة هنا بأنها ديجا راها عندها اون ترانزيسيون. إلا بغينا نحيدوها كنوليو لأوكين، كتولي هنا ما كاين والو. إذا نمشيو لكوفغيغ. الطريقة باش ندوزو للثانية ندير لها باغ اكزومبل فورم. نمشي للثالثة ندير لها باغ اكزومبل فراكسيوني. نمشي للرابعة مثلا ندير لها بوسي. انا غادي نمشي للديابوغراما باش نفهمو شنو اللي درنا لحد الان في لا ترانزيسيون. بيان، ديابوغراما الاولى كيفاش دخلت الشريحة، الثانية دخلت الشريحة، الثالثة كيفاش دازت الشريحة، الرابعة كيفاش دازت الشريحة، الخامسة كيفاش دازت الشريحة. إذا هادو ديال لي ترانزيسيون. ندوزو الآن ديال لانيماسيون. نبداو لانيماسيون دي فورم. لانيماسيون دي فورم باغ اكزومبل عندنا هاد لو سيغمون هنايا، لو سيغمون بوغ انيمي. باغ اكزومبل هنا في درس الرياضيات بوغ لانيمي il y a plusieurs sortes d'animation. اول باش واخا ندوزو لانيماسيون هنايا كاين عندنا هنا كلشي ديزاكتيفي. خصنا بعدا نسيليكسيونيو لا فورم. ملي كنسيليكسيونيو لا فورم كتاكتيفا لانيماسيون كلها. دونك هنا عندنا في لانيماسيون عندنا لي فورم دوفرتور، l'accentuation et les formes pour quitter ou les formes de sortie. On a d'autres formes, les trajectoires. Bien, غنمشيو نشوفو وحدة بوحدة. مثلا pour faire une animation de sortie كناخدو وحدة من هادو، إما apparaître, estomper, entrer en brusque. par exemple نديرو agrandir comme ça. نديرو ديابوغراما باش نعرفو شنو اللي درنا في لانيماسيون. هادي لانيماسيون ديال لا ديابوزيتيف. الان لانيماسيون ديال لو سيغمون. نسوبريمي هادي ندير اون اوتر انيماسيون. سيليكسيوني لو سيغمون. نمشي من الأحسن كنمشي اوتر في افي دونطري، لأن كيكون فيهم ديجا هاد لي زانيماسيون اللي كاينين هنا، وزيد عليهم دي زانيماسيون أخرى. هنايا اوتر افي دونطري، هادو راه بوغ لونطري، يعني باش يبانو في الأول. نو افون اباغيتر، نو افون بوند، نو افون سيركل، نو افون داميي. عندنا بليزيور sortes d'animation. بيان، هنا بما انني غادي ندير درس د الرياضيات غندير بالايي. هنا بالايي غادي يعطيني واحد الشكل. بالايي غيعطيني واحد الشكل بحال كيتطراسا داك لو سيغمون بحال كيتطراسا. دونك غندير اوكي.
عندي هنا عادة هاد الفولي دانيماسيون ما كيكونش باين، كتكون بحال هكا. دونك باش نبين هاد الفولي دانيماسيون اللي حيد دابا، كنزيد هنا فولي دانيماسيون، هيا كنبرك عليه. علاش؟ باش كيعطيني هذا دائما انا اللي كنتحكم في الانيماسيون اللي عندي. دونك هنا الانيماسيون عندي او كليك، يعني حتى نكليكي عاد انيما. نمشي باغ اكزومبل الديابوغرام كيعطيني الديابوزيتيف خاوي. الديابوزيتيف خاوي خصني حتى نكليكي بلا سوري عاد كيعطيني، ولا كنبرك على اونطري عاد كيعطيني داك لانيماسيون وكيعطيني لا فورم. بيان، انا راه غنتحكم في لا فورم اللي بغيت. انا غنتحكم في لانيماسيون اللي بغيت. دونك دائما كنسيليكسيوني لا فورم ونمشي لهاد السهم هنايا. عندي ديماري اون كليكون، عندي ديماري افيك لو بريسيدون، يعني اون ميم طون فاش تجي لا ديابوزيتيف غادي يجي معاها هاد الانيماسيون ديال هاد لو سيغمون. ولا عندي ديماري ابخي لو بريسيدون، يعني حتى تبان لا ديابوزيتيف خاويه وعادي. بيان، غندير ديماري ابخي لو بريسيدون. باقي ما كملتش لانني باقي ما كنتحكمش في الانيماسيون ديال هادشي عطاه لي هو لورديناتور. دونك كنمشي اوبسيون ديفي. اوبسيون ديفي عندي افي وعندي مينيتاج. افي هنا ابارتير دو با، يعني هنا هاد لو سيغمون غادي يبدا ابارتير دو با، غيبدا من هنا. دونك هنا عندي بليزيور à partir du bas, à partir de la gauche, à partir de la droite, à partir du haut. هنا le haut et la droite بما ان لو سيغمون ماشي هو غادي افقي نيشان، عنده لو با ولا غوش كيف. دونك هنايا غندير à partir de la gauche. دونك كنمشي للمينيتاج. المينيتاج يعني داك لانيماسيون لا ديوري ديال فاش كنمشي للمينيتاج يعني كتعطيني لا ديوري ديال لانيماسيون. دونك عندي هنا ديوري 0,5 سكوند، صافي دير تري رابيد. لانيماسيون غادي دوز، ما غاديش تلاحظوها بالعين. دونك اش غادي ندير هنا؟ غادي نزيد هنا في لانيماسيون غندير 5 سكوند، صافي دير تري لون. وهاد 5 سكوند نقدر نغيرها، نقدر ندير حتى 10 سكوند. نقدر نزيدها بهذا. كنسيليكسيوني هاد العدد اللي عندي هنا وندير باغ اكزومبل 8 سكوند. دائما داك اونطري باش داك ليسباس. دونك ريبيتي اوكي، لان الا درت ريبيتي غادي يبدا يعاودو داك لو نومبر دو فوا اللي غنديرو. دونك انا غادي نخلي هنايا 8 سكوند اوكي. غندير لا ديابوغراما باش نعرف، باش نشوف الشكل اللي هنا. دونك غادي يبان لي لو سيغمون بحال كيتطراسا غادي بشويه. دونك لا ديوري ديال هاد لانيماسيون هي 8 سكوند. تري بيان. دونك سي غنمشيو لداك الشكل اللي قلنا قبيله ديال ريبيتيسيون. الا درت هنا غنمشي لاوبسيون ديفي مينوتاج. الا درت هنايا ريبيتي هنا اوكي. باغ اكزومبل عندي هنا دو فوا، يعني غادي يدير لي لانيماسيون دو فوا. الا درت 3 فوا جوسكا 10. ودائما هاد لو نومبر نقدر نبدلو انا بالشكل. عندنا هنا جوسكو كليك سويفون، يعني حتى نكليكي بلا سوري عاد يحبس، ولا جوسكا لا فان ديال لا ديابوزيتيف، يعني حتى تكمل لا ديابوزيتيف هو كيدير لا ريبيتيسيون. دونك باغ اكزومبل نديرو هنا 3 فوا غير باش يبان لنا الشكل. بيان، نمشي لا ديابوغراما باش نشوف العمل اللي درت. دونك لانيماسيون هي ابخي ملي بانت لا ديابوزيتيف. دونك لا بروميير فوا، لا دوزيام فوا هي غتعاود لنا l'animation, et la troisième fois. Et il va s'arrêter. Donc maintenant, il va s'arrêter. Très bien.
اذا باش نكملوا لانيماسيون ديالنا ديال هاد لو سيغمون، غادي نحيدو لا ريبيتيسيون، نديرو اوكي، نخليوها. دابا كاينه لا ريبيتيسيون، ما كايناش ريبيتيسيون، كاينه انيماسيون وحده. نشوفو في الديابوراما. دونك انيماسيون وحده اللي عندنا. بيان، نزيدو نكملو الانيماسيون ديالنا. بغينا نبينو للتلاميذ كيف كان كومون تراسي ان سيغمون. بيان، شنو اللي كيخصنا نجيبو واحد اليد، ونجيبو مسطرة، ونجيبو يد باش تسطر. دونك غنمشي عندي انا في ايماج، غنجيب اليد كوبييه وندير هنا كولي اليد اللي كتكتب، ونمشي دائما لداك الدوسي اللي عندي فيه لي زيماج، ناخذ المسطرة كوبييه كولي، نمشي الايماج توجور، وناخذ واحد اليد عندها اشاره كيف ما بغات تكون، وندير كوبيي وندير هنا كولي. هادو كلهم غادي نخدم عليهم. اذا غنقبط هادي المسطره باش تولي ترونسبارونت وتبقى لي غير المسطره بوحدها. كنكليكي عليها دو فوا، ونمشيو كما قلنا داك في الحصه ديال انسيري لي زيماج، ونديرو سوبريمي لاريير بلون. هو لاريير بلون. دونك غادي المسطره نديرو البلاصه اللي غتبان فيها حتى لهنا. دونك هاد لاريير بلون ما غيبقاش، غتبقى لنا غير المسطره بوحدها. نمشي لليد نفس الشكل، اليد غنمشي كليكي دو فوا ونمشي سوبريمي لاريير بلون، واليد غادي نشوف حتى لفين هنا مثلا، هكا وهكا. دابا غتبقى لنا غير اليد بوحدها نفس الشكل هنايا، بما انه راه عندنا لاريير بلون. سوبريمي لاريير بلون، نخليو قلم الرصاص كيبان كوم سا. دونك سي بيان. قلم الرصاص ما بغيتوش طويل، انا ما عندي ما ندير به، غنقص شويه غير يبان لي قلم الرصاص بانه هذا. دونك فوالا. دونك ها هو عندي دابا غونيي، لانه ليسباس اللي واخد هاد اليد كبيره. نخليها غير حد هنا كوم سا، سي بون. بيان، نولي لو سيغمون. لو سيغمون راه انكليني واحد شويه، دونك غادي نردو هنا فيرتيكال. دونك غنمشي لهنايا فلا هوتور، وغندير له هذا غير لو سيغمون، غندير له زيرو. ندير له زيرو، غادي يولي الينيي، غادي يولي فيرتيكال. بيان، المسطره غادي نحاول نقدها مع مع داك لو سيغمون. اليد غادي نجيبها لعند المسطره. دونك ديجا هذا لو سيغمون عنده l'animation ديالو. جو في انيمي لا ريغل، لا ما هما الاولى. دونك لا ريغل غنمشي لانيماسيون وغنديرو اونتري بريسك كوم سا. اونتري بريسك، اونتري بريسك. نمشي باش نتحكم دائما في الانيماسيون ديالي، غادي ندير اوبسيون ديفي ابارتير دو با. انا غنجيبو ماشي ابارتير دو با، ولكن ابارتير دو لا غوش كوم سا. اوكي. لا ما. دونك هنايا باش نحيد هنا
démarrer en cliquant. ما غادي تجي داك المسطره حتى نكليكي. غنخليها نمشي لا مان اوسي بحال كيما درت المسطره اونطري بريسك. غنمشي لهاد لا فلاش وندير démarrer avec le précédent. ولو précédent ديالها شكون هو لا ريغل. دونك غادي ديماغي هي ولا ريغل اون ميم طون. وهنا غادي نزيد في اوبسيون d'effet وغادي نمشيو à partir de la gauche كما درت نفس الشكل. بغا يتبان لي بانه بحال اليد اللي كتجبد المسطر. دونك هنا اون كليكون ها هو بيان. باش ما يبانش السطر هو الاول اللي كيتسطر غادي نبدل المكان ديال هاد لي زانيماسيون. غندير لانيماسيون ديال لا ريغل ولانيماسيون ديال لا مان هي الاولى. اذا غادي نكليك عليهم ونبقى شاد في اليمين ديال لا سوري اليسار ديال لا سوري ونطلع الفوق باش تولي بلا هاد كونتور ردها لتحت. هادي ديال السطر. دابا غادي نشوفوا بانه démarrer en cliquant غنديرو démarrer après le précédent. غادي نلقاو بان المسطره واليد هما الاولى اللي كيدخلوا وعاد كيجي عاد كتجي لا ليني. بيان نمشيو للديابوغراما. دونك ها المسطره وعاد داك الساعه لا ليني كتسطر. بيان اللي باقي خصني هو نجيب لا ليني قدها قد المسطره ولا قد لي سنتيمتر اللي بغيت. باغ اكزومبل بغيت 4 سنتيمتر غنديرها حد هنا زيرو. كتبدا من الزيرو نجيب هاد لو بوين زيرو comme ça pour attirer l'attention des élèves sur les gradations de la règle. Bien, maintenant il faut animer la main qui porte un crayon. Bien, l'animation de la main qui porte un crayon, il faut faire les trajectoires. Bien, on va passer aux trajectoires. Autre trajectoire. Et je vais prendre ou choisir droite. Comme ça, OK. Donc, et maintenant, la main qui va commencer du point de départ jusqu'à donc on va l'animer, démarrer après le précédent. Bien, on va voir. Mention d'effet, démarrage 0, 0, minutage 5 secondes, bien. Maintenant que nous avons animé la main en prenant une trajectoire verticale droite, ça veut dire de la gauche vers la droite, je vais animer, je vais ajouter une autre animation pour la main qui porte un crayon. Et je vais cliquer sur ajouter une animation. Ça veut dire cette main, il aura deux animations. غتكون عندها جوج ديال لي زانيماسيون. الاولى خصها تبان بعدا ما تكونش كتبان في لا ديابوزيتيف فاش نديرو الديابوغراما حتى توصل وقتها. والثانيه هي انها تانيما مع en même temps مع le segment. Donc je vais mettre par exemple entrée en brusque
D'accord? Donc, entrée en brusque. Toujours entrée en brusque هي اللي غتكون الاولى لانها لونطري ديالنا ما غتكون هنا فوق داك لا تراجيكتوار. هنا après la précédente ولا إما après la précédente ou la démarrer en cliquant. Donc après la précédente, la ligne غتجي après la main. Donc la première c'est la règle et la main. La règle et la main. La deuxième qui va apparaître, c'est la main qui porte un crayon. La troisième, c'est le traçage du segment avec la ligne qui s'anime comme s'il trace un segment. Donc ici, nous avons la ligne, l'animation, c'est après la précédente. Très bien. Et l'animation de la main, c'est avec le précédent. Bien, on va voir maintenant notre travail. Bien, ici, on a remarqué que le traçage ou l'animation de la main et du segment ne s'animent pas en même temps. D'accord? Bien. Je vais l'animation de la ligne, option d'effet, c'est un minutage, c'est 8 secondes. OK. Et aussi la main, il doit y avoir même temps. Option. Ici c'est 00 et ici c'est 8 secondes. OK. Maintenant, je crois qu'ils vont s'animer en même temps. Je vais encore ici 7 secondes. Bien, c'est très bien. Donc, pour la main, l'option à partir de, c'est à partir pour la main, c'est option d'effet, c'est à partir du bas, je vais la faire entrer à partir de la gauche et comme ça, il va commencer notre animation. Et maintenant est parfaite. Donc, je vous remercie pour votre attention et à bientôt pour une autre animation des autres formes et de l'écriture et des images.